3 اخوات راحوا اشتروا راديو من محل ب30 جنيه، كل واحد فيهم دفع 10 جنيه. في الاخر عرف ان هو 25، ان هو ب25. راح نده على الولد اللي شغال عنده، الولد اللي هو شغال عنده قالوا تعالى اجري وراهم اديهم ايه ال5 جنيه دي. هو ما ادهمش 5 جنيه، هو حط 2 جنيه في جيبه. الولد ولا صاحب المحل حط 2 جنيه في جيبه وادى الولد 3 جنيه يروحوا يدوهم لمين؟ للثلاثه الاخوات. كل واحد جنيه، كل واحد فيهم خد جنيه. شطوره. يبقى كده كل واحد دفع كام؟ 9 جنيه. 9 جنيه. 3 في 9 ب21 بكام؟ ب 27. وال2 جنيه اللي حطهم في جيبه 29. الجنيه ال30 فين؟ وربنا ما خدته. ربنا ما خدته. يلا قولي الجنيه ال30 فين؟ فين يا جماعه؟ ما 2 مع الواد و3 هم اخدوا ادي ال5. احنا لو حسبناها من ناحيه تانية هنلاقيها ايه؟ ان هم ادوا له 30